تشافي هرنانديز مؤمن بيك وبقدراتك وبالخطه اللي راح تلعبها. انت زرقاء اليمامه، انت ملك النص، فدائما اللاعب النص من يصير مدرب راح يمتلك القدرات، يعرف يسيطر على الدفاع، يعرف يسيطر على النص، يعرف يتحكم بالهجوم. فباكر ان شاء الله متاكد، مو بس متاكد، متيقن ان باكر برشلونة النتيجة ايجابية ان شاء الله. انا فرحان ومرتاح ومطمئن ومؤمن بالفريق مالتي، اهم شيء مؤمن بالفريق مالتي. واذا صار العكس فانا قلبا وقالبا وايمانا بكم ما انسحب من هاي النادي. هذا النادي اعز من اهلي، تحكي الصدق، اعز من امي وابوي. نعم، برشلونة ذولا فرحونه انا ابوي. وشعاري اللي دائما اقوله، وان شاء الله شعار كل كتالوني عظيم واعز واجل واكرم، احنا عظماء، احنا اجلاء، احنا كرماء، احنا كريمين، احنا اللي نشجع برشلونة. خليك عندك ثقة بفريقك، لا تطلع تقول عندي اصابه وعندي ما ادري شنو، لا، بمن حضر بمن حضر. وشعارنا دائما هو نقول احنا ويا الفريق بالضراء قبل السراء، يعني الفرح والهالامور. احنا كل الوقت برشلونيين، حتى بيوم القيامة احنا هناك نصيح برشلونيين. الله يحاسبنا قل انا برشلوني، هيك من الاخير. ايه افرح افرح، سوانا بالقاذفه طشاره. ايه باكر باكر موعدنا. اي والله خرب دينك. ايه اذا مو 3 مو قبول، مو قبول.